فنون الشعوب بالمنطقة. شفتوا انتم بالايام الاخيرة الاشياء اللي عم تصير بعفرين، تسليم عفرين الى جبهة النصرة، هاي ايضا من المؤامرات الدولية اللي عم يسعون فيها لتفتيت. هەموو چوونە سەرنەکردنە. دوژمنێ me heyan tu bêje zayîf bûye. Hêza me lê binêre nav alemê.